اذا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم زكريا بويشا. في هذا اللايف غادي نخدموا ليكزامان بلون 2. انا غلط، انا كاتب 1 يعني ليكزامان بلون الثاني اللي هو ديجا عندي الكوريكسيون ديالو يعني مكتوبه. وكنشكر بزاف الاستاذ اللي عنده صايب بزاف ديال لي زيكزامان بلون، وخديت من عنده كيلكو زيكزارسيس من هنا ومن هنا ومن هنا وخرجت هاد ليكزامان بلون. اوكي بيان سور حيت ما عنديش الوقت، عندي لي كوريكسيون ديال هادشي فها هما مكتوبين عندي. هادشي اللي غيخليني نقدر نكوريجي هاد ليكزامان بلون بالزربه، لانني غنشرح وكذلك غنستعن حتى يعني الا كانت شي حاجه جا الشرح انا عندي الطابلو ديالي وغنشرح لكم هنايا. يعني الطريقه ديال الخدمه غتكون بحال هكا. غادي نكون في البي دي اف كنقرا لي لونسي، كنوريكم كيفاش تفكروا كيفاش تجاوبوا لي بروبريتي اللي تخدموا بهم، او ميم طون كنزيد نشرح اكثر شنو هما لي زوتر كا اللي يقدروا يتحطوا، شنو الحالات الاخرى، كيفاش خصكم تفكروا باش تجاوبوا على هاد لي كيستيون. وغنبداو بيان سور بالبروبليم ديال لاناليز اللي هو عندنا فيه اون فونكسيون اف دو اكس معرفه بالالن. المهم غنقول لكم شنو كاين في ليكزامان بلون كامل، عاد نبداو نكوريجيو ديك الساعه. تبعوا معايا. كاين سيدي في الاول عندنا باش تعرفوا ان هاد ليكزامان بلون شامل غامل دونك عندنا واحد فونكسيون اف دو اكس ايكال الن ديال واحد ليكسبرسيون. غنخدموا على هذيك الفونكسيون في البارتي 1. بارتي 2 عندنا دي سوم اللي غيخليونا نخدموا بلي بروبريتي ولا ديال اون سويت دو ريمان لي زانتيغرال. عندنا دي زينيغاليتي ا مونطري، غنستخدموا الطاف، غنستخدموا كذلك المهم لي زوتي ديال ايتود دو فونكسيون، لا تي في اي تيورم دو بيجيكسيون، نتراسيو لا كورب. عندنا دي زينيغاليتي نخدموا بالطاف، فونكسيون اوكسيليير، كذلك لي بروبريتي ديال لي ليميت ديال اون سويت، لي تيورم دو كومباريزون. Après partie 3 غنخدموا une fonction définie par intégrale. غنخدموا des techniques كيفاش نمونطريو انها بير ولا امبير، كومون كيفاش ناطروا واحد داله بهذا الشكل هذا هي كونتيف دو اكس، كذلك كيفاش نمونطريو انها كونتينيو ديريفابل في ان بوين، نمونطريو اوسي دي زينيغاليتي اللي غيعاونونا باش كالكوليو دي ليميت، كيفاش نبينوا انها ديريفابل ونكالكوليو لا ديريفي ديالها يعني اون فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. ابري بيان سور ديريفي اكسترنال مونوتوني، طابلو دو فارياسيون. بارتي 4 عندنا فيه اون سويت دو فونكسيون، يعني فونكسيون فيها انديس ان حتى هي يعني كيكون عندها علاقه مع لي سويت، حتى هي نخدموا بالتيورم دو بيجيكسيون، غنخدموا بديك لي بروبريتي ديال لي سويت، وفي الاخر غنسجلوا ليميت ديال ديك السويت. عندنا ان ليكزيرسيس 1 من بعد البروبليم هو اون ايكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام دوغري، المعادله التفاضليه من الدرجه الثانيه، كيفاش نحلوها، كيفاش نلقاو الحل الخاص، وكيفاش نستغلوا هذيك ليكواسيون ديفيرونسيال باش نلقاو اون بريميتيف. عندنا ليكزيرسيس 2 هو ديال لاغيتميتيك دون زد، الحسابيه في زد، كلشي داير على الكونكوريونس تيورم دو فيرما، و يعني هذاك الشيء ديال الكونكوريونس كما كتشوفوا هنايا تيورم دو بوزو. وعندنا اون ايكواسيون ديفرونسيال، وعندنا ان سيستيم ا ريزودر. دونك مزيان. اكزرسيس 3 ديال كومبلكس، عندنا اون ايكواسيون كومبلكس دو دوزيام دوغري، دلتا لي سوليسيون، شي حوايج تريغونومتريك ا مونطري. هذا راه غير ديال 2009. دونك هذا غنعطيكم داكشي الكوريجي ديالو راه كاين ديجا واجد. دونك دابا من بعد ما استعرضت لكم شنو كاين في هذا ليكزامان، ما علينا الا نبداو. دونك دابا عاد نبدا، وريتكم الاهميه ديال هاد ليكزامان وشنو الحوايج اللي فيه. انا كنشوف الشاط طايقوا صحابكم مزيان، شحال الوقت غنديرو، شحال ديال الوقت غنديرو. انا كيبان لي انه نقدروا نديرو ساعه ونص حتى 2 سوايع فتناهم مع المهم عندي هو انني نشرح لكم مزيان. نبداو. كاين دي كيسيون اللي هما فاسيل ما غاديش نتعطل فيهم. دونك عندنا الفونكسيون ديالي. السؤال الاول مونطري كو بور تو اكس من ار، عندنا هاد ليكسبرسيون سوبيريور ستريكتومون زيرو، هادي باينه يعني باينه هاد ليكسبرسيون هي سوبيريور ستريكتومون زيرو. شنو باش غتبداو بان اكس كاري بلس 1 كبر
من اكس كاري صافي كبر قطعه من اكس كاري وغتوصلوا ليها سامبلومون هاهي اكس كاري بلس 1 كبر من اكس كاري ولكن خصكم تقولوا في الاول سوا اكس من ا غادي من الحوايج ديال الريداكسيون ديكلاغيو لا فاريابل في الاول سوا يعني عندنا اكس كاري بلس 1 كبر من اكس غتدخلوا لا غاسين فالور ابسولو دو اكس دونك غتدخلوا لا غاسين ابخي تكون عندك اكس اونتر موان غاسين بلس غاسين اكس كبر من موان غاسين غتحول للجهه الاخرى غتستخدم غير هاد الطرف هذا ودونك هادي عندك سوبيريور ستريكتومون زيرو دونك عندك هادي سوبيريور ستريكتومون زيرو بور توت اكس من ار ركزوا معايا بور توت اكس من ار هي موجبه قطعا لكل اكس من ار وبالتالي ف دي اف شنو غتكون دي اف شنو هي عندنا الفونكسيون الين ديال اون اكسبرسيون خص تكون هاد ليكسبرسيون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو بما ان هاد ليكسبرسيون اللي وصل الين الي توجور سوبيريور ستريكتومون زيرو كيف ما بغا يقول اكس من ار دونك دي اف غتكون هي ار صافي هادي باينه question 2a montrer que f est impair puis déduire que le domaine de définition que le domaine d'étude هو دي شنو هو le domaine d'étude هو الدومين اللي غنأتيديو فيه لا فونكسيون هي معرفه في ار ولكن غنأتيديوها غير في 0 بلس لانفيني حيت هي امبير وحتى اذا كانت بير نفس القضيه غنأتيديوها غير في 0 بلس لانفيني وكنستنتجو لي زوتر بروبريتي غير من لا باريتي لي برونش انفيني لا مونوتوني كلشي ما غندخلش في لي ديتاي بزاف باش هكا نقدر نكمل لكم لايف دونك طاغيو صحابكم كاين لاغيتميتيك كاين كلشي يعني غتستافدوا بزاف هاد اللايف ان شاء الله دونك بالنسبه لكيسيون 2 دونك دي اف كيما قلت لكم هي ار عندنا لي سوبر ستريكتومون زيرو بور توت اكس من ار دونك دي اف هو ار كيسيون 2 ا باش نبينوا ان اون فونكسيون بير ولا امبير عندنا دو كونديسيون عندنا دو كونديسيون اول حاجه خصنا باش نمونطريو ان فونكسيون بير ولا امبير يعني عندنا دو كونديسيون الكونديسيون الاولى خصنا نمونطريو انه بور توت اكس من دي اف عندنا موان اكس ابارتيان ا دي اف لي سيميتريك ديال كل اكس اكزيست في الدي اف ثاني حاجه الا كنا نمونطريو انها بير خصنا نمونطريو ان اف دو موان اكس ايكال اف دو اكس هذه كتعطينا انها اف اي بير يعني زوجيه فرضيه الشرط الاول كيبقى هو نفسه الشرط الثاني كيتبدل كتكون اف دو موان اكس ايكال موان اف دو اكس دونك هادشي كيعطينا ان اف اي امبير صافي مزيان نرجع دونك داكشي اللي غنديرو حنايا هنايا في هاد الجواب فالمهم بعدا واحد القضيه باش ما ننساش كنشكر الاستاذ اللي صاوب هاد ليكزامان بلون فين السميه ديالو هما دي زيكزامان بلون خديت منهم فوالا سميتو هاي السميه ديالو هي هادي الا كان تيشوف هاد اللايف ولا شي حاجه كنشكرو بزاف حيت هو كاين بزاف ديال لي زيكزامان بلون ديالو شديت خديت من هذا اكزرسيس من هذا وصاوبت منهم اكزامان بلون مزيان دونك بالنسبه للكيسيون دو ا شوفوا شنو غنمونطرو انه بور توت اكس من دي اف موان اكس ابارتيان دي اف شنو هي دي اف هي ار داكشي اللي قلنا في الاول كونديسيون الاولى اون بور توت اكس من ار موان اكس ابارتيان ار كونديسيون الاولى من الاحسن ديروا هنايا شي شرطه ولا ان بوين باش تبينوا ان سيتو كونديسيون دو بلوس عندنا اف دو موان اكس هي هذه كالكوليناها عطاتنا موان اف دو اكس دونك اف est impair ما ندخلش في لي ديتاي ديال الكالكول دونك اف est impair الديدكسيون ولا الاستنتاج بما ان اف est impair alors الدومين d'étude هو دي اف انتر ار بلس اللي هو 0 بلس لانفيني فغنقتصروا في ليتود على 0 بلس لانفيني نعطيكم اكزومبل اذا بغيتو نزيد نفصل في هذه قولوا لي في الاخر سينو غادي نفوتها نكمل شنو نرجع ل question d'abord 2b étudier la branche infinie de CF en plus l'infini étudier la branche infinie en calcul limite plus l'infini ونشوفو صافي دونك فوالا تكالكولو ليميت بلس لانفيني ديال لا فونكسيون باش تكالكولو ليميت بلس لانفيني ديال شي فونكسيون بحال هكا
ln ديال كلكو شوز خصكم تكالكليو الليميت ديال هادشي اللي الوسط ln ياك، وعاد تلقاو بلاتي نشرحها لكم حنا احسن، ولكن نظن كلشي غيكون عارفو بلا ما نضيع الوقت باش ندوز لحوايج اخرى اللي هما اهم. دونك خصنا نكالكليو الليميت ديال هادشي الوسط ln بعدا ونشوفو شحال كيسوا. ها انتما داكشي اللي وسط ln الليميت ديالو كون اكس طون فيغ بلس لانفيني هي بلس لانفيني، il est bien clair. والليميت ديال بحال نديرو شونجمون دو فاريابل، داكشي اللي وسط ln نديرو له تي و تي طون فيغ بلس لانفيني. كوم ln دو تي كون تي طون فيغ بلس لانفيني هي بلس لانفيني، الوغ الليميت ديال اف دي سي بلس لانفيني. حسبنا الليميت في لانفيني لقينا هي لانفيني. دونك هادشي كيعني ان لي زابسيس و لي زوردوني كيكبروا كل ما كبر اكس كيكبر ايكغيك، ولكن خصنا باش نلقاو الفرع اللانهائي اللي كاين خصنا نزيدو واحد ليطاب اخرى وهي نحسبو الليميت ديال اف دو اكس على اكس باش نعرفو شكون اللي كيكبر بزاف، واش اف دو اكس ولا اكس. دونك الا حسبتوها كالكوليتوها لي ليميت ايتترا تقسمو ln دو اكس سور اكس ليميت ايزوال غتلقاوها زيرو. وهادشي كيعني ان سي اف ادمي برونش بارابوليك دو ديريكسيون او اكس اللي هو لاكس دي زابسيس، لانه عطاتنا زيرو دونك لي زيكس هما اللي كبار بزاف على اف دو اكس. مزيان، هاد الاسئله غنزرب عليهم دغيا لانهم بساط. كيسيون 3 كيسيون 3 قال لنا كالكولي اف بريم دو اكس بور توت اكس من ار. ديريفي ديال شي فونكسيون بحال هكاك باينه اللي بيان كلير. هادي فين مشيت انايا ما محسوباش ديريفي هنايا. باردون، كالكولي اف بريم دو اكس ستريكتومون كرواسونت. الا ما كانتش خصني نديرها انايا، الا ما كانتش خصني نكتبها. هادي كيسيون 2 ا 2 ا 2 بي. ما كاينش كوري. هو هذا غير جوج صفحات مقلوبين مع بعضياتهم. دونك هي دي كيسيون 3 اف بريم دو اكس حيت هي دي الديريفي. دونك قبل ما يبين يحسب الديريفي بين انها ديريفابل. باش تبينوا ان اون فونكسيون اللي كتكتب على شكل ln، نعطيكم القاعده العامه باش هكا تعرفوا تخدموا بها. فوالا الصوت تبدل. واش الصوت هو هذاك؟ الصوت تبدل، انا كيبان لي الصوت خدام مزيان عندي. هو هذاك الصوت، اكدوا لي افاكم. دونك باش نمونطريو ان واحد الفونكسيون اللي هي كتكتب على شكل ln، دابا انا نقول لكم ديال ln ديال ليكسبونونسيال، واحد الفونكسيون اللي كتكتب على شكل ln ديال اي دو اكس. لي كونديسيون باش تكون هاد الفونكسيون ديريفابل كاين دو كونديسيون. خاصها تكون هادي كتكون ديريفابل سور واحد الانترفال اي. الا كانت او ديريفابل قابله للاشتقاق سور اي، هذا اول كونديسيون. والكونديسيون الثانيه خاصها تكون بور توت اكس من اي، هذيك الاي دو اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. ما ندخلش التفاصيل من الناس ايتترا لانني كنراجع معاه. عطيت يومين ليكزامان ناسيونال، نتمنى ربي يوفقكم كاملين، سواء الناس اللي حاضرين معايا دابا في اللايف او لا الناس اللي غيشوفوا الفيديو من بعد. ديريفابل سور اي بور توت اكس من اي. ولا كانت عندنا ليكسبونونسيال، الا كانت عندنا واحد الفونكسيون اللي هي اكسبونونسيال اي دو اكس، هادي ساهله ماهله. هادي عندها كونديسيون وحده، خاصها تكون غير او ديريفابل. هادي كتكون ديريفابل سور اي اذا كانت او ديريفابل سور اي. صافي عقلوا عليها مزيان هاد القضيه. هنا كيتزاد هاد الكونديسيون حيت الان راكم عارفين خصو يكون هذاك سيبور ستريكتومون زيرو. مزيان، غادي نرجع وغتلقاو انه هادشي هو اللي غيركز عليه نورمالمون. حتى انا اللي جالس نخدم معاكم هاد ليكزاماناسيون انا براسي
راه مازال ما زعما ما خدمتش بزاف ديال الحاجات هنا. كاين الحاجات اللي دزتهم يعني شفتو غير بعيني هكا، ما ديطايتوش، سينو كون راه كتبتو انا الجواب ديالي. وحيت بان لي الجواب ديال الاستاذ تبارك الله عليه، الجواب ديال الاستاذ يعني بيان ريديجي، يعني كل حاجه في بلاصتها. دونك شنو غنقولو هنايا؟ الفونكسيون U اللي هي هذيك الوسط ln هي ديريفابل سور R، و بور توت R بور توت X من R هي بوزيتيف. هادو هما لي دو كونديسيون اللي قلت لك. هاد كونديسيون راه بلاش، يعني الثالثه اللي زاد هو ديريفابل سور 0 بلس انفيني بلاش، واخا غير دي دو كونديسيون كافيين باش تقولوا، حيت كاينه في الكور. الا مشيتو للكور غتلقاوهم دو كونديسيون. ln معروفه انها ديريفابل سور بلس انفيني، دونك f ديريفابل سور R لان الاي ديالنا هو R. دونك خصك تقولوا هاد كونديسيون و هاد الثانيه ستريكتومون بوزيتيف بور تو ديكس من ار، الوغ لا فونكسيون ديالنا ديريفابل سور ار. الا زدتو هاد الشرط ما فيها باس. دونك اف ديريفابل سور ار كوم كومبوزي دو دو فونكسيون، كومبوزي دو دو فونكسيون يو و ال ان، هاديك الفونكسيون ال ان. اي قلنا اف بريم دو اكس، شي واخا ما تقولوش هاد ديريفابل سور ار وما تقولوش كوم كومبوزي دو فونكسيون. علاش؟ لانه عندكم في الكور بروبوزيسيون اللي كتقول لكم هاد لي دو كونديسيون كيعطيونا ان هاديك الفونكسيون هي ديريفابل. اوكي، هو قال كومبوزي دو فونكسيون لانه خدم بهادي، او باش خدم نوريكم باش خدم بهاد القضيه هادي. مزيان نحلو باش هكا حيت راه كل واحد حاضر معنا في هاد اللايف، كل واحد كيشوف هاد اللايف، كل واحد وكيفاش الريداكسيون ديالو، كل واحد وكيفاش الجواب ديالو، ماشي بالضروري كلشي يدير نفس الجواب. هو خدم بهاد القضيه ديال ان، سمحوا لي حيت مركز بزاف مع هاد، دابا انا مركز مع كيفاش نبين لكم هاد الشيء ومع كيفاش نشرح لكم. سمحوا لي بقيت كنتفتف شويه. دونك هو خدم بهاد القضيه ديال ان اف اون جي est dérivable sur I. إلا كانت G dérivable sur I ou F dérivable sur J ou G de I inclut J، يعني 3 conditions صافي. دونك بلا ما نتعطل بزاف في هادي غندوز من بعد. كيسيون بي ديليفير كالي ستريكتومون كرواسونت. المهم يحسب الديريفا، يساهل الديريفي ديال الان اللي تخرج لكم هادي لي ستريكتومون بوزيتيف. دونك الديريفي ستريكتومون بوزيتيف، دونك اف ستريكتومون كرواسونت سور دي او اللي هو 0 بلس انفيني. لاحظوا حيت قال لك ستريكتومون بوزيتيف سور دي او، خصكم تركزوا مع الكيسيون مزيان هنا سور دي او. مزيان 4 دوني ليكواسيون دو لا طونجونت دو لا كورب سي اف او بوين دابسيس 0. هادي كلشي كيعرف ليها. ليكواسيون دو لا طونجونت هي هادي، y قال x تخرج لنا حيت اف بريم دو زيرو. ملي غتجيبو اف بريم دو زيرو غتمشيو لا ديريفي، ها هي غتعوضو فيها زيرو، يعني اف بريم دو زيرو هو 1، دونك هي 1 في اكس، اف دو زيرو هي زيرو، دونك غتبقى لكم غير اكس. اوكي، كيسيون 5. كيسيون 5 تراسي لا كورب غتجيكم بحال هكا. y قال اكس هذا هو الطونجونت، يمكن لكم ترسموا غير طرف منه ما ترسموش كامل، انا هو رسمهم كامل. يمكن لكم ترسموا غير واحد بارتي منه لانه 60 طونجونت ماشي قريب ولا شي حاجه، كافي انكم ترسموا غير من لهنا. مي سي بيان. لاحظوا معايا واحد القضيه، هنا نتوما درستوا اف غير في الدومين ديتود دي او، يعني غير من 0 بلس لانفيني. نتوما اش غديروا في الاول باش ترسموا؟ غترسموا غير في 0 بلس لانفيني ياك، وبما انه لا فونكسيون ايت امبير دونك غتقولوا بما ان امبير الي سيميتريك بارابور ا لوريجين، هي السي اف متماثله بالنسبه لاصل المعلم. وبالتماثل المركزي التماثل المركزي غادي تستنتج الطرف الاخر ديال لاكورب اللي كاين في موان انفيني زيرو. هادشي اللي كاين. مزيان. انا راه كنشوفكم بالشاط اللي عنده شي ملاحظه شي حاجه يسول هذا. مزيان.
غادي نرجع لهنا. فين انا دابا؟ بارتي 2 دابا. بارتي 2 فوالا. هنا البارتي 2 فيها لي سويت دو رايمان. soit n un entier naturel non nul, on pose Vn. عندنا n هو عدد صحيح طبيعي غير منعدم، يعني من واحد للفوق. عندنا Vn هي السيغما من k égale à 1 حتى ل k égale à n ديال 1 sur n plus k. و Un هي السيغما من k égale à 1 jusqu'à k égale à n ديال f de 1 sur n plus k. مزيان. Vn Un. Très bien. نزل شوية. السؤال الأول كالكولي هاد الانتيغرال. ايزي ساهلة. انتيغرال ساهلة ديال تكون بريميتيف هي ln ديال فالور أوسو دو إكس بلس 1 هي ln 2 غتخرج لكم ln 2. مزيان. بوي ديدوير كو واش كيبان لكم بعدا؟ ديدوير كو ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال في ان هي ln 2. غنخرج لكم ln 2 والليميت ديال في ان هي ln 2. مزيان. شنو هي في ان؟ هي هاد لا فونكسيون. هي هاد لا فونكسيون باردون. هي هاد لا فونكسيون. الوغ شنو كيبان لكم هنا؟ بيان سور باين شنو غتخدموا. غنعطيكم بعدا القاعده اللي هي جينيرال باش نذكركم بها. تابعوا معايا. سويت دو ريمان كتكون بهذا الشكل هذا. كيكون يا اما كاينه بوتيت اس ان اللي شاف الكور ديالي بوتيت اس ان شرحتها بي موان ا سور ان فوا سيغما من ك ايغال ا 0 jusqu'à n moins 1 ديال اف 2 ا بلس ك فوا بي موان ا سور ان. وكاينه غرون اس ان هي بي موان ا سور ان نيت، ولكن السيغما فيها من ك ايغال 1 حتى ل n f2 a plus k فاكتور b moins a sur n. مزيان. هاد لي دو سويت هادو راهم كونفيرج. انا ندير هنايا ليميت ديال اس ان فوق، ولكن شنو الشرط؟ بلاتي الكونديسيون اللي ما فاهمهمش يكتب سويت دو رايمان زكريا بويشا في اليوتيوب غيطلع له الفيديو. اذا كانت سي اف اي كونتينيو، حيت باش تكون اف انتيغرابل خصها تكون كونتينيو باش تكون زعما كتقبل التكامل. سي اف اي كونتينيو sur l'intervalle AB, alors limite ديال petit sn quand n tend vers plus l'infini هي limite ديال grand Sn quand n tend vers plus l'infini هي l'intégrale من A ل B ديال f de x dx. دابا شنو ملي كتلقاو شي سويت في ان كذا فيها بحال هكا سيغما، يكفي تكتبوها بهذا الشكل او بهذا الشكل وغتستنتجوا ان الليميت ديالها هي سيت اون انتيغرال. هنا عندنا الليميت من 1 حتى ل n. نشوف عندنا الليميت من 1 حتى ل n. لاحظوا معايا الليميت عندنا الليميت من 1 حتى ل n. هاي من 1 حتى ل n. دونك عندنا وحده من لي سويت دو ريم. كيفاش غنبين ان هذه نكتبها بهذا الشكل هذا؟ نكتبها بهذه لا فورم، يعني بهذه لا فورم هذه. دونك خص يبان ليا واحد سور ان هنايا. دونك خصني نشوف كيفاش ندير معاه. شوفوا معايا باش ما نعطلكمش بزاف. تو سامبلومون هي في ان هي هذه. لاحظوا معايا في ان هي هذه سيغما من 1 حتى ل n. اش غدير؟ خصك تخرج واحد 1 سور n. علاش؟ لان 1 سور n هي 1 موان 0 سور n. هاي 1 موان 0 ملي غتخرجها غتبقى لك هاد ليكسبرسيون هادي 1 بلس k سور n. 1 سور n في سيغما من 1 حتى ل n ديال 1 سور 1 بلس k سور n. هنا غتبين سي 1 موان 0 سور n في السيغما ديال f. دابا شنو هادي؟
شنو هادي؟ 1 سور نورمالمون مخصهاش تسمى اف، لانه عندنا فونكسيون اف، ماشي مشكل نسميوها اش ولا شي حاجه، ماشي مشكل ماشي مشكل. هاد الاف ماشي هي اللي درسنا في لي بارتي اللي فاتو، اف وحده اخرى هو يسميها افيك اف دو اكس ايكال 1 سور 1 بلس اكس، بحال تقول هادي هي اف ديال كا سور ان افيك اف دو اكس هي هادي 1 سور 1 بلس اكس، عوضو اكس بكا سور ان نعطيكم هادي. مزيان. وهاد اف دو كا سور ان راه بحال تقول 0 بلس 1 موان 0 كا سور ان، خاصك تبين هادي، تبين 1 موان 0 سور ان. هادي شوفو معايا شوفو معايا شوفو معايا مزيان هنايا، شوفو اللي كتبت ليكم. بي موان هنا عندنا البي هو 1 موان 0 سور ان، حيت خصها تبان لكم سور ان، داكشي ديما خصكم تعملو ب 1 سور ان باش تبان لكم هادي، حيت مكانتش عندنا، عملو بها باش تبان. ملي غادي تبان لكم الفوق غالبا في ليزيكزارسيس ديالكم تتكون 1 موان 0 سور ان. كنصحكم تخدموا ليكزامان ناسيونال ديال 2020 حتى هو فيه القضيه. صافي هنايا اف لا هو 0 بلس كا بي موان 0 سور ان، غتلقاوها فعلا هي كا سور ان. الوغ كيما كتشوفوا هادي الكونديسيون باش تكون كونفيرج هو قال هنايا اي كوم اف اي كونتينيو سور 0 1. الوغ الليميت ديال في ان هي لانتيغرام 0 1 ديال اف دو اكس، هي لانتيغرام 0 1 ديال 1 سور 1 بلس اكس اللي هي ديجا كالكولي، اللي هي ال ان 2 حسبناها الفوق. صافي عقلوا معايا مزيان لهاد القضيه هادي، كنتمنى تكونوا فهمتوها. فوالا لوبنا قالت لنا اون فاكتوريز باغ 1 سور 1 تري بيان، سميت مزيان كاينه. هي اللايف غيبقى مسجله، غتحط في فيسبوك ويوتيوب. مزيان. تري بيان. ودابا شحال من واحد معايا هنا في اللايف كدا و60 والرياكشنز غير 25. الرياكشنز كومنتس رياجيو اللايف باش هكا يقدر يطلع للناس. دابا انا عارفكم نتوما كتكونسونطراو مع هادشي فكتنساو لي رياكسيون داكشي، مني انا وجبد، ولكن تنفكركم. مزيان شكرا. العز نكمل. دونك هادشي اللي درنا لقينا الليميت ديال في ان هي ال ان 2. Question 2a, montrer que pour toute h supérieure ou égale à 0, on a dit deux inégalités. Ok. Les inégalités, أحسن تكنيك ديروا لهم هي شدوا هادو اللي باغيين توصلوا لهم وحاولوا مثلا هادي 1 بلس h، حولوا هادي 1 بلس h مع هي بوزيتيف حيت h بوزيتيف، ضربوها تولي 1 موان h au carré inférieur à 1. دونك بحال عندكم موان h au carré inférieur à 0. دونك تقدروا تبداو من موان اش او كاري انفيريور زيرو، تزيدوا ان في الطرفين وديروا مستطابقه وانتم لقيتوها سيغ بلاص. يعني لي زينيغاليتي بقاو شدوهم هما النيت هذوك اللي بغيتو توصلوا لهم ورجعوا بهم مارش اريير، فهمتوا تحاولوا ترجعوا توصلوا لداك الاش باش خصكم تبداو. في بعض الحالات كتنجح هذه القضيه، ما نجحاتش راه كتكون شي حاجه تكنيك اخرى. بحال دابا هنا نجحات. نشوف ريبونس لهنا حيت مقلوب لنا الصفحات دونك خصني نرجع هنا. فوالا الا انا قلت لكم تبداو من موان اش او كاري انفيريور زيرو، اولا تبداو من هي هذيك دونك لا ميم شوز وصلوا ليها بالزربه. ولا غنوريكم عمليا كيفاش ديروا ليها هنايا. هانتم كنشد هذيك لينيغاليتي، نشد هاديك لينيغاليتي 1 موان اش انفيريور ا 1 سور 1 بلس اش، كنمشي بها بحال هكا 1 موان اش فاكتور 1 بلس اش انفيريور ا، حيت 1 بلس اش بوزيتيف ضربت فيه الطرفين. هادي هي 1 موان اش او كاري انفيريور ا 1. هادي ايفيدونت تقدر نبدا منها، ولكن لما ما بانتلكش ايفيدونت تحيد الان غتبقى موان اش كاري انفيريور زيرو. دونك كتبدا من هادي وتبقى غادي ها وتوصل لهادي
اوكي. هذه عندك بور توت اش بوزيتيف عندك موان اش او كاري انفيريور ا زيرو، صافي زيد ان، خدم متطابقة وصافي، وقسم بكل شيء على ان بلس اش. ساهلة بزاف باش تمونطخي هادي. رجع كاينة لينيغاليتي الثانية، هي مونطخيو انه غاسين ان بلس اش est inférieur à 1 plus h sur 2. تقدر عاوتاني هادي بلاتي ترفع او كاري مشكلة، تقدر دير مرافق. المهم هادي تاهي وي، تقدر ترفع او كاري، تشد هاديك اللي باغي توصل ليها ترفعها او كاري غتوصل لهادي. نفس القضية نفس القضية، غتشد هادي غترفع او كاري تحاول توصل لشي حاجة اللي هي ايفيدونت وتبدا منها وترجع عاوتاني. يعني في السؤال عندك كيفاش تجاوب. مزيان. الطريقة ديال الرجوع زوينة، الطريقة ديال الرجوع، يعني كتشد هاديك وكترجع مارش اريير وكتعاود تبدا منها. مزيان. نفس القضية كما قلت لكم هنا. هانتوما ملي غتنشر هداك الشيء توصل لهادي. هنا عندك ان بلس اش ان بلس اش، وباينه ان ان بلس اش ايت انفيريور ان بلس اش بلس واحد الحاجه بوزيتيف. دونك تقدر تبدا من اش وكاري سي 4 كبر من زيرو، تزيد في ان بلس اش في الطرفين وتوصل لهادي وتوصل لهادي، صافي. دونك ايزي. دوز دابا كيسيون 2 بي. On déduire que pour tous t supérieur ou égal à 0, un f' de t est supérieur ou égal à 1 moins t carré sur 2 ou inférieur ou égal à 1. On déduire il نستعمل هذا. شنو هي f' de t؟ شنو هي f de t بعدا؟ f' de t هي الديريفي اللي كالكولينا ديال الفونكسيون f. هي ديجا عندنا f' de t ها هي كالكوليناها ديجا، هي 1 sur racine 1 plus t carré. لا كنتو عاقل، غير هو كان فيها x، هنا راه فيها كاين t، دونك بيان سور غديرو الفاريابل t. تخدموا لي زينيغاليتي اللي خدمنا دابا. عندكم غاسين 1 بلس تي كاري انفيريور 1 بلس تي كاري سور 2، عاد بينا ب اش حيت تي حتى هو سوبيريور ايكال زيرو. دونك وغديروا المقلوب، وملي غديروا المقلوب غتخدموا عاوتاني لينيغاليتي الاخرى، ولينيغاليتي الاخرى عطيكم انا انفيريور 1 موان اش، وغطيكم البروميير كوتي في الجهه الاولى. دونك هي باينه. دونك المقلوب وغتبان لكم انه خصكم تخدموا حتى الاخرى. عندنا هادي دونك 1 sur 1 plus t carré sur 2 supérieur à 1 moins t carré sur 2. خدمنا لينيغاليتي الثانيه هادي، خدمنا الاولى، خدمنا هادي ابخي ملي درنا المقلوب لهادي بان لنا انه نخدموا هادي. مزيان. وهذا الشيء غيعطينا الجهه الاولى، عطينا هاد الكوتي هذا، هاد الكوتي هذا قلنا نبينو ان انفيريور 1 انفيريور 1 باين عندك. غادي تخدم شي حاجه اخرى اللي يعني تقدر تبدا منها عاوتاني ديك الطريقه ديال الرجيع حتى هي خدامه، وتقدر انت تبان لك من البدايه انه غاسين 1 بلس تي كاري سوبيريور 1، حيت 1 بلس تي كاري سوبيريور 1 تدخل الغاسينه تبقى سوبيريور 1 تي بوزيتيف. دونك تقلب على هادشي، تقلب المقلوبه تبان لك انفيريور 1 هو الكوتي الثاني، وهاد 1 و 2 غيعطيونا ان اف بريم لونكادغمون ديال اف بريم دو اكس اللي هما طالبينو لينا. مزيان. دابا هاد اون ديدو فين 3a montrer que pour tout x supérieur à 0 x moins x puissance 3 sur 6 f inférieur à f de x inférieur à x. ها هنا غير شنو خصكم تلاحظوا انه
هنايا بحال تقول هذه هي البريميتيف ديال ان موان تي كاري موان تي كاري موان سور دو. بحال تقول هذه هي بحال قلبنا على البريميتيف اون بريميتيف ديال هذه، وهنايا كاين ان وهنايا اكس بحال يعني خصك تجي في بالك الفكره ديال انك تانتيغري هاد لينيغاليتي، ماشي تانتيغريها، المهم تانتيغريها هي يعني باش ترجع لي بريميتيف. الانتيغرال ديال اف بريم هو اف، بريميتيف ديال اف بريم هي اف. دونك هاد ليدي خصها تجي في بالك غير هكا بالملاحظه. ندخلو الانتيغرال مزيان معلم. شكون هبه سولتيني واش الا درت لو كاغي ديالهم كيحقق لينيغاليتي، يعني لا غاسين لا دخلتيها الا كانوا بوزيتيف، الا كانوا بجوجهم بوزيتيف دخلتي لا غاسين هبه صافي ماشي مشكل. ولا ما كانش الا ما كانوش بوزيتيف هنا تقدر تكون مشكله، ما تقدرش تدخلي لا غاسين، او غالبا تيكونوا بوزيتيف لانه ما يمكنش تدخلي لا غاسين وهو ماشي بوزيتيف. الوطني ديال الماط بعد غدا ماشي غدا. مزيان. دونك هادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي يدار اصلا. مزيان. نجي سميتو فوالا سي الانتيغرال. شوفوا معايا مزيان، عندنا سيدي ولك سيدي سوا اكس بوزيتيف، لانه هنا قلنا المونطري هادشي بور توت اكس بوزيتيف، دونك خصنا نقولو في الاول سوا اكس بوزيتيف او ايكال زيرو. اف est continu sur 0x. Bien sûr, خصنا نختارو الانترفال 0x حيت عندنا ديجا عندنا اف دو 0 هي 0، كاملين انتيغريو ما عندناش مشكل. الاولى ديك ديال اف دو اكس انفيريور اكس، كيفاش غنستنتجوها؟ غنخدمو الطاف l'existe c من 0 1 tel que f' de c égale x f' de c. f' de c صراحه مكنتش غندير انا هاد الميثود، يعني كنت غندير لانتيغراسيون لي دو كوتي، مي ماشي مشكل. انا هنا في كوتي واحد اللي كاين الطاف خدمنا الطاف. الطاف عطينا انه l'existe c من 0 x tel que f' de c tel que f' de c égale à f de x moins f de 0 sur x moins 0. يعني ماشي هكا ديريكت، هنا مكتوبه ديريكت. هاد الطاف شنو غادي تعطينا؟ بلاتي نكتب لكم هنا هكا ما تلفوش. الطاف غتعطينا انه il existe c من 0 x tel que f' de c égale f de x moins f de 0 sur x moins 0. يعني f' de c égale f de x sur x. حنا باغيين تأطير ديال f de x. شنو هي f' de c بعدا؟ هي 1 sur racine 1 plus c carré égale à f de x sur x. هادي بينا حنا ديجا ان اف بريم هادي، ولا بلا ما نمرضو راسنا، هادي اف بريم دو سي راه انفيريور ا 1، لاننا ديجا مونطرينا قبل ان اف بريم لا ما تديروا لها هكا ديريكت هي انفيريور ا 1. دونك اف دو اكس سور اكس انفيريور ا 1، وهادشي غيعطيني بلي اف دو اكس انفيريور اكس. صافي. علاش اختارينا؟ كاين اللي غيسول علاش اختارينا نخدمو بالطاف. علاش اختارينا نخدمو بالطاف؟ تو سامبلومون الطاف لان كتعطيني شي حاجه فيها اف بريم، دونك نقدر نستغل التأطير ديال اف بريم، التأطير ديال اف بريم باش نلقى التأطير ديال اف. هادشي اللي كاين. دونك عطاتنا هادي، وعندنا حنايا عندنا اف بريم دو سي انفيريور ا 1، لأن عندنا بور تو تي كبر من 0 اف بريم دو تي صغر من 1. لوتر كوتي ممكن هادي تعطينا هادي، لوتر كوتي غندخلو تكامل من 0 ل اكس،
في الطرفين. وكدرناها على كلشي، وتهنينا. علاش نديرو هاد الطاف؟ يعني من الاول سمحوا لي ندير واحد التعديل لهاد القضيه هادي. وريتكم هنايا. ندير واحد التعديل، يعني نشدو هاديك لينيغاليتي الاولى. عندنا اف بريم دو تي انفيريور ا 1 و سوبيريور ا 1 موان اكس كاري سور 2. نشد هادي ندخل على الانتيغرال من 0 ل اكس كامله. باردون، هي تي اكس اكس ما اكس، الانتيغرال من 0. خصني نخدم تي هنايا، ندير تي اولا نخلي اكس وندير الانتيغرال من 0 ل تي بحال فاريابل دي اكس. سي الانتيغرال من 0 ل تي اف بريم دو اكس دي اكس نفيرو الانتيغرال من 0 تي ديال 1 دي اكس. صافي هادي غتعطيكم نيشان. الا درتو بحال هكا بلا ما تحتاجو تخدمو بالطاف وهاد. صافي المهم اللي بان ليكم، شوفو نتوما اللي ارتحيتو ليه. ابخي غنسجلو هاد لينيغاليتي كامله. دابا الكيسيون بي 3 بي نو اي هو قالها لنا نبيل فيلالي، قالنا التكامل على كلشي من الاول. فيها هادشي اللي قلت انا، التكامل على كلشي ونتهناو. علاش طافو نيشان نديرو التكامل على كلشي باش ندوزو من هادي لهادي انتيغرال. الشرط انه يعني سامبلومون عندنا الانتيغرال فونكسيون انفيريور اون فونكسيون، دونك الانتيغرال ديال هادي انفيريور الانتيغرال ديال الاخرى. الانتيغرال اي لوردر راه كاينه بارتي في الكور ديال الانتيغراسيون. D'abord, question 3b. On dit bien que pour toute n étoile, elle a Vn de 1 moins 1 sur 6n carré inférieur à un inférieur à Vn. Vn, لقينا الليميت ديالها، دونك لقينا الليميت ديال هادشي، نلقاو الليميت ديال un. مزيان. réponse. دونك هادي فيها شويه ديال الكالكول. tout simplement اش UN شنو هي UN بعدا؟ باش تأطرو UN، لاحظوا معايا تبعوا معايا مزيان. باش تأطرو UN شنو هي بعدا UN؟ نرجعو نشوفو شنو هي UN. UN هي السيغما من K إيكال 1 حتى K إيكال N ديال F دو 1 سور N بلس K. قبل ما نأطر السيغما ديال شي حاجة خصني يكون عندي واحد التأطير ديال هادشي اللي وسط السيغما F دو 1 سور N بلس K. مزيان. انا عندي تأطير ديال اف دو اكس، دابا لقيتو ها هو اف دو اكس كبر من او يساوي هادي صغر من او يساوي هادي. دونك اف دو 1 سور ان بلس كا يكفي نعوض اكس ب 1 سور ان بلس كا. مزيان. ومن بعد عاد ندخل السيغما، وبالتالي غتبقى لي الوسط يو ان، وفي الجناب غندير دي كالكول اكسيتيرا. صافي. دونك هانتوما شوف عندنا d'après ce qui précède عندنا les poteaux x positifs, x moins x3 sur 6 inférieur à f de x inférieur à x. Donc pour tout cas n étoile عندنا هادي عوضنا x ب 1 sur n plus k. Attendez, 1 sur n plus k. صبروا بلي شحال باش تسلي. jusqu'à on a 1 sur tout cas. دونك هنا راه كاين شحال. لا هنا راه ماشي كا بويسونس 3، ماشي كا بويسونس 3 هنايا. هنا راه 1 sur n بلس كا بويسونس 3. هاهي هنايا مكتوبه. دونك صافي ملي غندخلو سيغما، هنا راه كاين واحد الغلط. هنا خصها تكون 1 sur n بلس كا، وهنا
في بلاصه الكا خصها تكون 1 سور ان بلس كا لو تو بيسونس 3، وهنا 1 سور ان بلس كا. الدليل هو هنايا، شوف الشطر الثالث. دونك انا كاين واحد الغلط تردوا له البال فاكم. ملي غندير محمد قالنا بالنسبه لك الكيسيون ملي غنديرو لانتيغرال بالنسبه لهاد باش ندوزو من هادي لهادي. اي باش نديرو لانتيغرال بيان سور دوك دي فونكسيون كونتينيو في الانترفال 0 اكس اللي غنانتيغريو فيه. نذكروها، بغيت نذكروها. حيت اف راها كونتينيو في ار، حتى ديك لي فونكسيون بولينوم راهم كونتينيو في الانترفال 0 تي اللي انتيغرينا فيه. دونك خلينا مع هاد الكيسيون. دونك هادشي غندخلو عليه السيغما. دونك هادي راه غلط هنايا، فهمتي، خصها تكون بلاصه كا 1 سور 1 بلس كا باش ما تدوخوش. من بعد ندخلو عليها السيغما، غندخلو السيغما الوسط غتبقى لنا يو ان، هادي هي في ان. دونك غتبقى لنا غير هاد ليكسبرسيون خصنا نديفلوبيوها ونكالكوليوها. اوكي، انتوما اش باغيين توصلوا؟ ديما غتشوفوا شنو باغيين نوصلوا ان هنايا في ان دو 1 موان 1 سور 6 ان كاري. شنو هي في ان؟ رجع للفي ان. وغتحاولوا هاد في ان تعوضوا فيها. بلاتي في ان دو في ان فاكتور عفوا. هادي ماشي في ان، انا دايخ. هادي راه في ان فاكتور 1 موان 1 سور 6 ان كاري. دونك خصها تبان لينا في ان. شوفوا معايا، في ان هي سيغما ديال 1 سور ان بلس كا. فوالا في ان فاكتور. عندنا في ان هنايا، هادي هي في ان، هادي سي في ان سيغما من كا ايكال 1 حتى ل ان ديال 1 سور ان بلس كا. بقات لنا هادي خصنا نديفلوبيوها. هادي غتمشيو لهاد ليكسبرسيون 1 سور ان بلس كا بويسونس 3. عندنا ان 1 سور ان بلس كا كاري انفيريور 1 سور ان كاري، لانه ان بلس كا راها سوبيريور ا ان. ان بلس كا سوبيريور ا ان. تبداو من ان بلس كا سوبيريور ا ان، تدخلوا عليها الاو كاري وديروا المقلوب. نعطيكم هادشي. دونك تضربوا في الطرفين في ان بلس كا بغات تعطيكم هادشي هذا. ابخي غتستنتجوا تدخلوا السيغما. فوالا عندكم 1 سور ان بلس كا بويسونس 3 هنا انفيريور 1 سور ان كاري ان بلس كا. فبالتالي ملي ندخلو سيغما غتعطيكم هاد السطر هذا 1 سور ان كاري. غتخرج من السيغما حيت السيغما الفاريابل ديالها هو الكا. دونك هادي ما فيهاش الكا غتخرج. اوكي، دونك بقات لينا. دونك هادي سي بلاتي غنضربو في موان حيت خصنا مازال خصنا شي حاجه، مازال خصنا واحد الحاجه. شنو هي؟ يعني عندنا موان 1 سور 6، عندنا موان 1 سور 6، فغنضربو في موان 1 سور 6. ملي غنضربو في موان غتقلبو هادي لان انيغاليتي غتقلب حيت ضربنا في على السالب. وصافي. وهادي في ان وهادي حتى هي كاينه هنا في ان. فغنستنتجو انه في ان موان 1 سور 6 ان كاري في ان انفيريور يو ان انفيريور في ان. صافي، و في ان فاكتور هذا ايتترا. كاين شويه ديال التكنيك هنايا فهاد اللقطه هادي بالضبط. تو سامبلومون لانه خصكم هادي تبان لكم فيها ان بلس كا، فتمشيو تبينوا ان بلس كا كاغي عاد تضربوا في ان سور ان بلس كا باش تكون في الطرف. كاين صراحه واحد اللعيبه هنايا ماشي ما غتبانش لكلشي، وهي انه في هاد اللقطه هادي هاد ان سور ان بلس كا بويسونس 3 انت خصك غير باش تبان لك في ان اللي هي ليكسبرسيون ديالها. هي في ان خصك عندك غير ان سور ان بلس كا. انت عندك تما بويسونس 3. اش غدير؟ غتمشي ل 1 سور ان بلس كا او كاري تاثر وعاد تضرب في 1 سور ان بلس كا باش في الكوتي الاخر تبقى لك 1 سور ان بلس كا. هذه هي ليدي باش غتلقى هذه.
اتسيتيرا. المهم هو الجواب عندكم تتشوفوه ديطايوه مزيان. من بعد اسيدي استنتجنا التأطير. يمكن لنا من بعد نستنتجو الليميت ديال يو ان، لان الليميت ديال هادي هي ال ان 2، والليميت ديال هادي واحد. دونك الليميت ديالهم بجوج ال ان 2 في ان ال ان 2. دونك دابخي التيورم دو جوندارم غتكون الليميت ديال يو ان هي ال ان 2 كون ان تومبير بلس لانفيني. صافي مزيان. دونك بارتي 3 شحال درنا في هاد اللايف؟ 50 دقيقة دابا. دابا عندنا اون فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال. غنحاول نزرب شويه باش نقدر ندوز لي زوطخ بارتي. عندنا المهم فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال شرحت لكم بزاف ديال لي لايف الطرق ديال الخدمه ديالها. دابا باش نمونطرو ان اف اي بير، نفس القاعده اللي شرحت لكم في الاول ديال اللايف. خصنا عندنا موان اكس ابارتيان ار. دونك بور تو اكس ابارتيان ار موان اكس ابارتيان ار، لان هادي فين معرفه؟ هادي معرفه في ار، لانه معرفه في ار ايطوال ومعرفه في زيرو. اذا معرفه في ار ايطوال اونيون زيرو اللي هي ار. دونك عندنا الكونديسيون الاولى محققه لان ار سيميتريك. لو بلوس عندنا اف دو موان اكس هي خصنا نكالكليو اف دو موان اكس مونطريو انها هي اف دو اكس كغون اف دو اكس. دونك هي الانتيغرال من موان اكس لموان دو اكس ديال هاد التعبير هذا. حيت الفاريابل ديال كغون اف هو اللي كاين في لي بورن، ماشي اللي كاين في وسط الوسط كاين تي وسط الانتيغرال. باش نردو هاد لي بورن فيهم نحيدو منهم الموان باش نقدروا نقارنو اف دو موان اكس مع اف دو اكس واش كتسواها ولا لا، خصنا نديرو ان شونجمون دو فاريابل. شنو هو الفاريابل ديال الشونجمون دو فاريابل ديال الانتيغرال ماشي ديال الفونكسيون؟ دونك شنو هو الفاريابل ديال الانتيغرال؟ هو التي. غنشونجيها بأون فاريابل وحده اخرى من غير اكس باش ما يوقعش واحد الاختلاط، غنسميها او. دونك غنبوزيو تي هي موان او. الوغ ونلقاو دي تي لي تكنيك دو شونجمون دو فاريابل. غتلقاو سي لانتيغرال من اكس دو اكس اف دو موان او سور او كاري، موان غيمشي مع الموان غتبقى لكم كغون اف دو اكس دو اف بير. هنايا خدمنا واحد القضيه ان اف امبير. اف امبير غطينا ان اف دو موان اي هي موان اف دو او. صافي باش مشينا داك الموان مع الموان، والموان اللي برا جابتو لنا هادي دي تي هي موان دي. مزيان. شنو هو؟ عييتو؟ قولي في الشاط واش عييتو ولا مازال؟ عندكم غدا الفيزيك يا الله يوفقكم على الفيزيك. الفيزيك تكون شويه طويله وفيها بزاف ديال الخدمه. باقي ما عييتو مزيان مزيان. كونسونطري مزيان صافي. فوالا هاد راه بحال هاد اللايف راه بحال تقول ريفيزيون. ما كنشوفش لي ديتاي وانما كنحاول نعطيكم رؤوس اقلام. مزيان. من بعد دابا كيسيون دو ا بروفي كو بور تو اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو. خصنا نمونطريو ان كغون اف دو اكس محصور ما بين هاد جوج ديال لي زيكسبرسيون. باش نأطرو اون فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال خصنا نأطرو داكشي اللي وسط الانتيغرال وين ندخلو الانتيغرال. هادشي اللي غيطرا. عندنا ديجا التأطير ديال بوتيت اف هو هذا ياك، دونك مأطرة ديجا. خصنا غير نديفيزيو باغ. خصنا لأننا عندنا هنايا
sur t carré. Donc c'est une division par t carré qui est strictement positive. Pour tout t strictement positive. حيت عندنا pour tout x من r étoile وهادشي بغيناه pour tout x supérieur strictement à 0 يعني t اللي كاين ما بين لي بورن ديال الانتيغرال اللي هما x و 2x t راه كبر من x وبالتالي كبر من او يساوي x و x supérieur strictement à 0 دونك حتى t غيكون supérieur strictement à 0 هادشي خلينا نقسمو على t كاري هادي نقسمو على t كاري صافي نقسمو على t كاري وعاد دخلو الانتيغرال يعطيكم هادشي الانتيغرال غتكالكوليوه هذا غيعطيكم ln 2 هذا غيعطيكم ليكسبرسيون الاخرى اللي بقات صافي كالكول ما ندخلش في الديتاي ديالو مزيان كيسيون دو بي اتيدي دابا شوفوا نتوما ماشي تركزوا مع الحساب والكالكول وكيفاش خرجت شنو هذا الحساب شنو طرا فيه لا ركزوا مع التكنيك صافي اوكي مزيان ان شاء الله بقى لي الوقت اخويا محمد نضرب لكم باغي سونطر شي نقلب على القاعده ديال باغي سونطر هي تخدم بها شي حاجه باغي سونطر نرجع دابا نجي نديرو كونتينيتي ديريفابيلتي ديال اف ا دغوات دو زيرو شنو خصنا نديرو خصنا نكالكوليو الليميت ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو ولكن بلاتي دابا هنا عندنا كونتينيتي اي ديريفابيلتي من الاحسن ندرسو الديريفابيلتي هي الاولى باش هكا الا كانت ديريفابل نقولو انها كونتيني بلا ما نبينو انها كونتيني بوحدها ولا ما كانتش ديريفابل عاد ندوزو نبينو انها كونتيني ولكن اللي قال لك تيدير لا كونتينيتي بوي لا ديريفابيلتي ودرس اتصال ثم اشتقاق فهنا كيفرضوا عليك الترتيب تقول لك درس الاتصال هو الاول عاد اشتقاق هنا قالوا لنا غير اي درس الاتصال هو الاشتقاق فهنا نبدا سي ميو انني نبدا بالاشتقاق دونك هادشي اللي كاين هانتوما كوم بوستيكس بلوستيكتومون زيرو عندنا هادي حيت اف راه فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال ما تمشيش تحاول تحسب الليميت ديالها نيشان ماشي صواب فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال كنحسبوا الليميت ديالها انطلاقا من دوك لي زينيغاليتي اللي بينا عليها متفاوتات بينها صغر وكبر من شي قيام نحسبوا الليميت ديالهم كنقدروا نلقاو فهمتي اما باش نحسبوا الليميت ديالها نيشان الليميت ديال اون انتيغرال ما عندكمش نتوما في المقرر صافي اون جينيرال بعض لي كا كاين في لي سويت هكا تيكون شي حاجه بحال دابا هاد فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال متجيش نيشان نحسب الليميت ديالها مزيان دونك اش غنديرو عندنا اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو شنو هي خصنا نحسبو الليميت ديالها اف دو زيرو هي الين دو و اكس موان زيرو هي اكس هنايا تدرسات الكونتينيتي بوحدها بوي لا ديريفابيلتي دونك انا ننصحكم تبداو بالديريفابيلتي نبداو بهاد صافي هنا في هاد الكوريجي كاين كونتينيتي هي الاولى درسوها يعني حسبوا الليميت ديال هادي والليميت ديال هادي بوي لقاو انها كونتيني وعاد دازو درسو انها ديريفابل انا نقول لكم بداو بهادي بداو بالديريفابيلتي يعني نجيو نيشان بور توت اكس سوبيريور ستريكتومون زيرو عندنا اف دو اكس موان اف دو زيرو اللي هي ال دو سور اكس موان زيرو اللي هي اكس عندنا تكون محصوره ما بين هادو نخدمو داكشي ديال التقدير غتحسبو الليميت ديال هادي سي زيرو زيرو بلس والليميت ديال اللي هي ليميت ديال زيرو هي زيرو دونك الليميت ديال هادي سي زيرو دونك اف ديريفابل ا دغوات دو زيرو و اف بريم دغوات دو زيرو هو زيرو ولا كانت ديريفابل الوغ الي كونتيني بلا ما دير التماره كامله صافي دونك مزيان هادشي كامل علاش حيت اون فونكسيون est dérivable, fonction dérivable et continue. شكرا نسرين مزيان دابا ندوزو كيسيون 3 prouvez que quand f de x
supérieur à f de x sur 2x ou inférieur à f de 2x sur 2x. Déjà بينا inégalité على تابعوا معايا شوفوا معايا مزيان. ديجا بينا انيغاليتي من قبل على غون اف دو اكس وبيناها بالتأطير. دابا طلبوا منا نبينو اون اوتر انيغاليتي. اذا اللي درنا التأطير ما تخرج لناش هاد الانيغاليتي، تخرج لنا هادي. دونك خصنا نديرو شي حاجة أخرى. اوكي خصنا نديرو شي حاجة أخرى. هذا درنا بلاتي هادي مزيان. اوكي مزيان، ولكن بلاتي صبروا معايا باش ما ندوخكمش. هادي شنو اللي عطانا هاد لينيغاليتي؟ عفوا داكشي اللي قلت من قبل هادشي محيوه كاينش. شنو اللي عطانا هاد لينيغاليتي؟ هو هاد لينيغاليتي، بدينا بهاد لينيغاليتي هادي كيسيون 3 ودخلنا الانتيغرال. الوغ اللي غيعطينا لينيغاليتي الاخرى اللي فيها لي زيف هنايا هو اننا ناخدو تي فاريابل محصوره ما بين اكس و 2 اكس وندخلو عليها اف باش هكا تعطينا هنا اف دو اكس اف دو اكس. اوكي هادشي اللي كاين. نديرو ما نخدموش بشي انيغاليتي من لي كيسيون بريسيدون، يعني انك دير نفس الحاجه، يعني دير واحد الحاجه وتوصلك واحد الحاجه ودير نفس الحاجه تبغيها توصلك لحاجه اخرى. هادي باينه ما غتوصلكش ليها لانه درتيها غتوصلك نفس الحاجه اللي وصلت لها في الاول. لا التأطير اللي قلنا دابا لا ان اف هذا استعملناه هو اللي عطانا هادي. دابا باش نوصل لهادي كيبان لكم هنا اكس دو زيك، يعني دخلنا اف في الاطراف، وبالتالي غتشدو تي. شوفوا غادي بلي تشدو تي اونتر اكس اي دو اكس بوزيتيف اكس بوزيتيف بيان سور ما تنساوش. f strictement croissante donc غتدخلو f sans changer l'ordre في l'inégalité implique وتقسمو على تي كاري. هنايا لاحظوا كاين اللي كيتخربق ما بين لي زيكس و تي. هنا عندك اكس وهنا عندك 2 زيكس دونك غتقسم على تي كاري، غتبقى تي كاري غتدخل الانتيغرال من اكس ل 2 زيكس. ملي غتدخل الانتيغرال عندك 2 زيكس كبر من اكس بور توت اكس بوزيتيف، دونك ملي غتدخل الانتيغرال ما غاتشونجيش لوردر، والا الا كانوا مقلوب لي بورن يعني اللي هنا هو اللي كبر من هذا اللي هنا فهنا كتبدل لوردر درت عليه صافي. وغادي هاد الوسطانيه هي كونت اف، وهنايا اف دو اكس غادا تخرج على برا لان الانتيغرال الفاريابل ديالها هي تي، وبالتالي هي كتعتبر بالنسبه للانتيغرال اون كونستونت ثابته، دونك غتخرج من الانتيغرال غتبقى لك غير ان سور تي كاري بريميتيف ديالها هي موان ان سور تي. لوطر كوتي اوسي غتخرج اف دو 2 اكس غتبقى بريميتيف ان سور تي كاري هي موان ان سور تي. غدير لي كالكول ديالك والتحريات ديالك وغادي يعطيك هادشي هذا، يعطيك لينيغاليتي اللي انت كتقلب عليها. من بعد اسيدي هاد لي زينيغاليتي غيعاونونا باش نكالكولو لي ليميت. هاد لينيغاليتي بالضبط تعاوننا باش نكالكولو لي ليميت. دونك باش نزرب شويه فوالا عندك اف دو اكس محصوره ما بين هاد الجوج. انت ديجا كالكوليتي ليميت ديال اف دو تي سور تي، دونك ليميت ديالها سي زيرو دابخي تيغوم جوندارم ليميت ديالها دي سي زيرو. من بعد تقسم كلشي على اكس وغيبان لك انه فوالا الليميت ديال هادي سي زيرو والليميت ديال ان سور اكس هي زيرو، دونك حتى هي زيرو عطاك ليميت ديال اف دو اكس سور اكس هي زيرو صافي.
4a montre que f est dérivable sur 0 plus infini. Et que, pour toute x من 0 plus infini, la dérivée est égale à ça. باش نمونطريو ان une fonction définie par intégrale est dérivable فيها بزاف ديال الهضره شرحتها. غتكتبوا في اليوتيوب اللي ما فاهماش بيان سور غتكتبوا fonction définie par intégrale زكريا بويشه غيطلع لكم واحد الفيديو كنهضر فيه على التكنيك كيفاش نمونطريو انها ديفيني كونتيني ديريفابل وكيفاش نحسبوا لا ديريفي. فوالا هنا واحد الغابيل هو غابيل هنايا مكتوب ديجا باش كنسهل عليا. هانتوما شوفوا معايا مزيان الغابيل. هذا غابيل غينفعكم بزاف. التصحيح نصيفطو لكم ولكن عندي شوفوا انا التصحيح راه عندي بزاف ديال لي بي دي اف من هنا ومن هنا ومن هنا نصيفطو لكم وتربجوا فهمتي. ما عنديش بي دي اف واحد مقاد بغيت نصيفطو لكم هاد البي دي اف دابا نحطهم لكم في الجروب. حيت انا شنو هادشي وصلني من عند واحد ليليف من الشركه عندي في الارض قال لي بلي بروف ديالهم خدم معاهم دار لهم هاد لي زيكزامان بلون. شديت انا ديك لي زيكزامان بلون عجبوني خديت منهم دي زيكزارسيس واحد من هاد ليكزامان بلون واحد من هذا وواحد من هذا ودرت منهم ان اكزامان فهمتوا. يعني هاد الكتابه ماشي ديالي. مزيان دونك شوفوا معايا هاد الغابيل. عندكم لو كان الاول الا كانت عندكم فونكسيون غون اف دو اكس معرفه بهذا الشكل لانتيغرال من ا لاكس ديال اف دو تي دي تي. هادي اذا كانت الاف ديالك الوسطانيه كونتيني الوغ هاد الفونكسيون ديالنا معرفه دونك بوتيت اف ادمي اون بريميتيف وعندنا البريميتيف ديالها هي غون اف كتسمى لا بريميتيف كي سانول اون ا والديريفي ديال غون اف دو اكس هي اف دو اكس صغيره. اذا كان عندنا الانتيغرال من ا ل يو دو اكس فالديريفي كتكون هي يو بريم دو اكس في اف دو يو دو اكس. هنا هضره على رابيل اللي درتو الفيديو اللي قلت لكم راه كنشرح بالديتاي علاش. وإلا كانت عندنا المهم هي هذيك لو كان الثالث هو الاول. مزيان باش نلخص لكم القضيه انا غنعطيكم ان سول كا فيه كلشي. اون جينيرال كيما بغات تكون هاد الفونكسيون غون اف دو اكس ايكال لانتيغرال من يو دو اكس في دو اكس بوتيت اف دو تي دي تي. هادي اذا كانت اف ديالنا سي اف اي كونتيني هادي اول حاجه تبدا بها الوغ elle admet كتقبل اون بريميتيف ياك كتبين انها كونتيني كتقول الوغ elle admet اون بريميتيف نوطيها جي صافي. دونك هاديك اف دو اكس شنو غتولي هي جي دو في دو اكس موان جي دو يو دو اكس صافي. دونك باش تكون هادي ديريفابل خصو يكون هادو ديريفابل وباش يكون هادو ديريفابل خصها تكون في ديريفابل في اي و جي ديريفابل في في دو اي. حتى هنا نفس القضيه يو ديريفابل في اي و جي ديريفابل في يو دو اي في يو دو اي فوالا. دونك بحال كتمونطري ان كومبوزيت دو فونكسيون ديال دو فونكسيون اي ديريفابل. بلاتي باش ما نضيعش الوقت الناس اللي عندهم مشكل مع هاد القضيه وريكم شنو غادي تشوفوا لانه بالغ الاهميه هاد القضيه هادي. القضيه بالغه الاهميه. بلا ما ندير الوقت نوريكم شنو غتكتبوا فونكسيون ديفيني باغ انتيغرال في يوتيوب ولا في فيسبوك وتكتبوا حدا زكريا بويشه يطلع لكم واحد الفيديو كنشرح فيه هادشي بالديتاي صافي. مزيان غادي نرجع لان فيها بزاف ديال الهضره هادي كيفاش كالكولي ديريفي بزاف ديال الحاجات. دونك الكالكول
عندنا غون اف هي هذه. درنا واحد ليطاب شنو هي، وهي اننا غادي نديرو شال هاد الانتيغرال من اكس ل 2 اكس بحال تقول لي الانتيغرال من اكس ل 0 اللي هي موان الانتيغرال من 0 ل اكس بلوس الانتيغرال من 0 ل 2 اكس اللي هي هادي. فبالتالي رديناها بهذا الشكل هذا، الانتيغرال من ا اي 2 اكس صافي. ردينا وحده من ا ل اكس وحده من ا ل اي 2 اكس هاهما. دونك شوف معايا مزيان، نبوزيو هاد واش تبوزيوها سينو بلا ما تبوزيوها. هاد جي هي هادي سي فونكسيون، هاد الانتيغرال من 0 ل اكس هي اون فونكسيون جي صافي. عندنا هاديك اللي وسط الانتيغرال اي كونتينيو، هاد اف راه كونتينيو و تي كاري كونتينيو، دونك كونتينيو ديفيرون دو 0 دونك الكوسيون ديالهم اي كونتينيو 0 بلس لانفيني. بما انها كونتينيو الوغ غتكون عندنا ادمي بريميتيف اللي هي نسميوها غران جي، تكون كتانيولا في 0، تكون ديريفابل سور 0 بلس لانفيني. الديريفي ديالها هي هاد الفونكسيون اف دو اكس سور اكس كاري. صافي شوفوا هاد الغابيل، الناس اللي عندهم مشكل يشوفوا هاد الغابيل، ها هو قدامكم سكرينيوه كاع لان مبقاش الوقت فين تفهموا. دابا غنشوفوا لوطخ اللي هي هادي. عندنا هاد الفونكسيون هادي بلاتي تشوفوا هنا، حيت الا كانت من ا ل اي دو اكس كيكون عندنا الديريفي هي اي بريم دو اكس فهاد، دونك خصها تكون اي ديريفابل في اي، وخصها تكون اف ديريفابل في الانترفال اللي اي دو اكس كترميناليزيوها، يعني اي دو ولا خصها تكون ديريفابل في واحد جي تيل كو اي دو اي انكلو في جي، ماشي اي دو جي انكلو في ومنقلوب. المهم مزيان. دو بلوس هادي ديريفابل سور 0 بلس انفيني، وعندنا اي 0 بلس انفيني انكلو في 0 بلس انفيني، لان ليماج ديال 0 بلس انفيني بهاد 2 اكس راه بوزيتيف، دونك غتكون في 0 بلس انفيني. دونك جي اي ديريفابل، جيرون او اي ديريفابل. صراحه بغيت نكتب الريداكسيون ديال هادي لان معجبتنيش هاد الريداكسيون. واش فاهمين هادي ولا ندير ريداكسيون اخرى؟ الا كنتو فاهمينها ندوزها عافاكم لان فيها بزاف ديال الهضره، سينو نكتب ليها انا، نكتب ريداكسيون. قول لي في الشات ندوزها ولا ندوز لاغيتميتيك وداكشي الاخر. فاهمينها صافي. صافي ندوزها، ندوز صافي كلشي قال لي دوز. صافي انا ندوزها دابا. صافي المهم الديريفي تخرج لكم في الاخريات. من بعد اسيدي montrer que f est décroissante. سينا وقع كاين شي montrer que f prime pardon f prime هادي. شوف هنا راه كاين واحد الغلط هنايا. مونطري كو اف بريم اي ديكرواسونت لان اف بريم راه كرواسونت. هادي مونطري كو اف بريم، هادي اف بريم، هادي اف بريم اي ديكرواسونت سور 0 بلس انفيني. سور 0 بلس انفيني بوي ديدوير كو هادي. باش نبينو ان اف بريم ديكرواسونت خصنا نديريفيو، نحسبو الديريفي سكوند. تحسبو الديريفي سكوند تخرج لكم هادي، تخرج لكم هادي تقولوا بلاتي هي راه نيجاتيف باينه بورتو ديكس بوزيتيف، دونك راه ديكرواسونت 0 بلس انفيني. هادشي خصنا نستنتجو منو ان اف دو 2 اكس انفيريور ا 2 اف دو اكس. ياك شوفوا معايا مزيان.
عندنا اف، عندنا اكس انفيريور دو اكس ياك. ولكن بلاتي قبل ما نوريكم الريبونس دابا هنا شوفوا بحال تقولوا هنا هاد اف بريم. نشوف هنا نشدو هادي اللي باغي نوصلو ليها ونديريفيوها، لانه هنا كاينه اف بريم نديريفيوها ونشوف هاديك اللي باغي نوصلو ليها اف ديال 2 اكس انفيريور ا 2 اف دو اكس. الا ديريفيتيوها غتولي هي غتولي سي الديريفي ديال هادي كامله هي الديريفي ديال 2 اكس. واش كيبان لكم بعدا؟ لا نشد هاد لينيغاليتي هادي ونحاول نديريفيها، هي الديريفي ديال 2 اكس في اف بريم ديال 2 اكس. الديريفي ديال هادي هادي نديريفي في لي كوتي. واخا هو صراحه اون فونكسيون فوقاش نكون عندنا اف دو اكس سوبيريور جي دو اكس، ونقدروا ندوزو اف بريم دو اكس سوبيريور جي بريم دو اكس. هادي اذا كان عندنا بجوجهم كرواسونت، وعندنا كاين واحد الا تيل كو اف دو ا تيكالاج جي دو ا. ولا واش غدير بلا حمقكم بهاد البروبريتي، هي كاينه صراحه. عرفتكم تسول هاد القضيه. المهم خليو هاد الطريقه غادي نشوفوها من جهه اخرى. هنا كاينه اكس و 2 اكس، دونك غتبداو من اكس انفيريور 2 اكس وتخدموا بمونوطوني اللي نتوما يلاه بينتوها. عند اكس انفيريور 2 اكس فوالا بين لكم هنا اكس انفيريور 2 اكس وتدخلوا اف بريم، لان اف بريم اي ديكروسونت تقلب غتولي اف بريم دو 2 اكس انفيريور اف بريم دو اكس. ابخي تانتيغريو، تانتيغري هي الاكس ديال الديريفي، تانتيغريو من 0 ل تي، 0 تي غتانتيغريو. هنا غتخرج لك بما اننا اف بريم دو 2 اكس خصك واحد دو هنايا، دونك غتضرب في دو تقسم عليها باش تخرج لك هادي. فوالا 1 sur 2 f de t inférieur à f de t. هادي عطيك f de t implique بلي f ديال دو t inférieur à 2 f de t. دو غادي يخرج لنا هادشي هذا مزيان. دونك من هادي غنستنتجو الطابلو دو فارياسيون ديال كونت اف صافي. الا كانت هادي انفيريور غنقدرو نستنتجو الاشاره ديال اف بريم، وبالتالي غنستنتجو الطابلو دو فارياسيون ديال كونت اف. و غندوزو لهاد البارتي 4 اللي فيها اف ان. هو طويل هاد ليكزامان، راه ماشي ديال 4 سوايع صراحه، ديال كثر من 4 سوايع. البروبليم راه طويل بزاف. مزيان غادي حتى هادي عندي كوريكسيون ديالها هنا. فوالا حتى هنا كاين واحد القواعد مهمه خصكم تكونوا عارفينهم. عندنا الفونكسيون فيها ليكسبونونسيال وبولينوم. Pour tout entier naturel non nul, on a n في n étoile, on la fonction numérique fn définie sur 0, 1. Avec, il y a l'intervalle 0, 1. On a la définition R. Définition R. On a défini sur 0, 1. Bien. هي معرفة في R, ولكن حنا خدامين في l'intervalle 0, 1. خدينا la restriction ديالها لا intervalle 0, 1 القصور. السؤال الاول اتيدي لي فارياسيون خصك ديريفي على حسب الديريفي بكل بساطه. غتخرج لك
فوالا لا ديريفي ديال الاكسبونسيال موان لا ديريفي ديال هادي اكسبونسيال موان اكس بوزيتيف. دونك الى المهم تعمل بموان هنايا غيخرج لك كلشي نيجاتيف، كلشي غيكون نيجاتيف. وهو هذا الطابلو ديال الفارياسيون عندنا هادي اون فالور مينيمال و 1 سي اون فالور ماكسيمال. مزيان. Question 2, montrer que pour toute montrer que pour toute entier naturel non nul n, l'équation admet une unique solution un et que un appartient à 0, 1. تخدموا théorème de bijection هنا. Voilà. Théorème de bijection, تبينوا أنها bijection. Bijection elle est continue strictement monotone. Donc fn est continue sur 0, 1 على الشرط الأول. Somme de deux fonctions continues. الشرط الثاني fn est strictement décroissante sur 0, 1. يلاه بيناها في السؤال اللي قبله. Donc f réalise une bijection من 0, 1 vers واحد الانترفال j اللي نقدروا نحسبوه هو fn de 0, 1. غيبان لكم من الطابلو ديال الفارياسيون هو e moins 1 1. فوالا. خاصنا نشوفوا واش 0 ابارتيان هاد الانترفال. وي 0 ابارتيان هاد الانترفال حيت هادي سي بوزيتيف، هادي نيجاتيف. 0 كاين هنا. دونك ليكواسيون admet une solution unique un appartenant à 0, 1. يعني ماشي تمونطري ان كاين 0 1 هي ديك صافي. حنا اصلا خدام 0 1 صافي نيشان. واخا يقول لك مثلا واخا تكون الفونكسيون ديفيني في ار يقول لك مونطري ان ان ابارتيان ار بوي انه اي ان كاين في 0 1 نيشان مونطري انه كاين في 0 1 وتما. من بعد on définit ainsi ملي كنديروها كا تولي عندنا un c'est une suite. On définit ainsi sur n étoile une suite un ماشي une fonction, une suite un, une suite un 3a n entier naturel non nul réel de x réel من 0 1 comparé هادي fn de x و fn plus 1 de x. باش تكومباريهم خصك دير الطرح ديالهم. هادشي اللي كاين. هو الطرح ديالهم يخرج لك هذا وعندك x كاين في 0 1 دونك هذا الى x صغر من 1 دونك هذا بوزيتيف وهادشي كامل بوزيتيف. دونك هاد الطرح بوزيتيف. دونك عندنا fn plus 1 de x supérieur fn de x. من بعد montrer que pour tout entier naturel. donc هادي شنو مونطري لها pour tout x من 0 1. montrer que pour tout entier naturel non nul n عندنا fn de un plus 1 inférieur à 0. il suffit انك تشد هادشي اللي مونطريتيه من قبل لانه عندكم fn de x égale 0. الحل ديالها هو f هو un يعني fn de un égale 0 وحتى fn plus 1 de un plus 1 égale 0. كما كان نفس الانديس égale 0. فلا يكفي انكم تشدوا x بما انكم باغيين un plus 1 تشدوا x وتعوضوا ب un plus 1 في الانيغاليتي اللي يلاه لقيناها دابا او في المقارنه اللي درنا دابا. هادي غتشدوا x وتعوضوه ب un plus 1 حيت x حيت un plus 1 تي كاينه في 0 un تي كاينه في 0 1 وهادي الانيغاليتي صحيحه في 0 1. دونك d'après ce qui précède عندنا pour tout n étoile pour tout x 0 1 عندنا هادي pour x égale à un plus 1 فغنلقاو هادي وعندنا هادي هي fn plus 1 de un plus 1 égale 0. voilà et comme هادي égale 0 alors عندنا هادي inférieur à 0. montrer que la suite un est croissante puis déduire qu'elle converge. un باش نمونطريو انها croissante خصنا نكالكوليو un plus 1 moins un. وهاد القضيه ما يمكنش في هاد الحاله لاننا ما عندناش ليكسبرسيون ديال un. عندنا un كتحقق واحد ليكواسيون اللي فيها f n وبالتالي نقدروا نستغلوا اننا نمونطريو لي زيماج ديال un plus 1 و un نقارنوهم يعني نقارنوا fn de un مع fn de un plus 1 اولا fn plus 1 de un مع fn plus 1 ديال un plus 1 اللي بان لكم. وعلى المعطيات اللي عندنا هنا دونك عندنا انا كنفضل هادي نشوفها من هاد الزاويه هادي. شوفوا معايا عندكم هاد التكنيك مهمه بزاف. كت
اش كدير دابا انت باغي تبين انك كرواسونت، يعني خصك تبين ان يو ان بلس 1 موان يو ان سوبيريور زيرو، اولا ديك كرواسونت بحال يعني خصك تبين ان يو ان بلس 1 سوبيريور يو ان. باش تبين هادي تقدر تبين ان لي زيماج مثلا اف ان دو يو ان بلس 1 تبين ان الا كانت اف كرواسونت تبين انها سوبيريور اف ان دو يو ان، وترجع بالاف ان موان 1 خصها تكون بيجيكسيون بيان سور باش تقدر ترجع تكون ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. هذه هي التكنيك. داكشي باش حنا غنمشيو نقارنو اف ان دو يو ان بلس 1 و اف ان. حنا ما عندناش المقارنه اللي درنا فيها انت يا اما هادي يا اما تدخل اف ان بلس 1 يا اما دير هكا تدخل اف ان بلس 1 في الطرفين حتى هي بحال اف ان بلس 1 و اف ان جوجهم بيجيكتيف. هنا بما اننا على حسب المعطيات اللي عندنا شوفوا مزيان المعطيات اللي عندنا عاد بينا ان اف ان دو ان بلس 1 فيها زيرو نخدمو ب اف ان مندخلوش اف ان بلس دونك هاهي عندنا هادي دونك الزيرو راه هو اف ان دو يو ان صافي هاي زيرو بالتالي غتكون ان بلس 1 سوبيريور يو ان. علاش؟ حيت اف ان ستريكتومون ديكروسونت نقدروا نقولوا انها ادمي اون فونكسيون ريسيبروك بحال دخلنا اف موان 1 في هاد لينيغاليتي هادي لانها بيجيكتيف. ما خصناش نقولوا اف ان ستريكتومون ديكروسونت وانما خصنا نقولوا اف ان هنا نزيدوا واحد التعديل خصنا نقولوا باللي اف ان est une bijection décroissante. décroissante. Il y a bijectif ou décroissante. Bijectif X خليني ندخل F moins 1 ماشي décroissante بوحدها strictement décroissante. مزيان. دونك هاد ليغاليتي غتعطيني ان UN est croissante. هي croissante و majorée par 1 لأننا بينا أنها كاينة في الانترفال 0 1 دونك هي كونفيرجونت هي مكبورة بواحد وتزايدية دونك متقاربة. با عييت ولا مازال؟ بديت تنعيا بحال دابا. نكملو غدا. كاينة إيكواسيون ديفيرونسيال وكاينة هادي فوالا كاينة إيكواسيون ديفيرونسيال وكاينة دونك نشرح ليكم بصراحة مزيان خصني ناخد الوقت نقدر نوصل حتى لجوج سوايع. الكومبلكس غنعطيكم فيديو فيه كومبلكس ما غنشرحوش غنعطيكم فيه فيديو كاين فيديو في البلاتفورم غنعطيه لكم كاملين. دونك غنكمل نحاول نكمل نوصل على جوج سوايع الا ما كملتوش نقدر نخلي شي بارتي غدا. المهم حيت غدا خصكم ترتاحوا صراحه غدا تبغوا تراجعوا كذا ميمكنش تجيو تبعوا نرجع دونك هاد مونطري كو بور توت ان كبر من 1 عندنا الين دو يو ان ايكال هادي خصكم تشوفوا ان اف يو ان اش كتحقق ان اف ان دو يو ان ايكال 0 تستغلوا هادي وتخرجوا في هاد ليكاليتي. كيفاش؟ هانتوما هكا هاهي نحاول نزرب شويه في الكوريكسيون من بعد تكالكليو الليميت ديال يو ان اسبوزيو واحد الآلة تلقاو كتفيريفي هاد القضيه هادي فوالا ولكن بشرط عندنا الالين اي كونتينو حيت الا لقينا الليميت ديال الين
UN فنقدروا نلقاو الليميت ديال UN صافي. دونك ندخلوا ليغاليتي ندخلوا عليها الليميت بما ان الفونكسيون ديالنا ln كونتيني. هاد الكونتينيتي تخلينا نقول بان الليميت بلاتي نكتبها لكم هنا. عندك اف سلا كانت عندك اف دو جي دو اكس اف دو جي دو اكس هادي الليميت ديالها كون اكس طونفيغ مثلا واحد ا. اذا كانت هذيك الليميت ديال جي دو اكس هي جي دو ا وكانت اف كونتينيو في ا فكنقدروا نقولوا ان الليميت ديال هذه هي اف. ولا الا كانت الليميت ديال جي دو اكس هي ال كون اكس طونفيغ ا وكانت اف كونتينيو في هاد ال فنقدر نقول ان الليميت ديال هذه سي اف دو ال. داكشي علاش هنا نقدر نقول بلي فوالا الا كانت كونتينيو الشرط هذا شرط انها تكون كونتينيو فانا تكون عندي الين دو ال والجهه الاخرى تكون موان ال سي موان ال sur 2n plus 1 اللي هي 0 بس ال سي ان غيال وتحت بليس لانفيني دونك 0 دونك ال دو ال هي 0 دونك ال هي 1 هكا نكونو سالينا هاد البارتي. نزول لي زيكواسيون ديفيرونسيال. لي زيكواسيون ديفيرونسيال هو هذا الكوريجي ديالهم. هادي سيت اون ايكواسيون دي دوزيام دوغري خصنا نكالكوليو ليكواسيون كاركتيرستيك ديالها. اللي ما فاهمش لي زيكواسيون ديفيرونسيال وما عندهمش ما عرفش لي باز ديال الكور يكفيكس في اليوتيوب ايكواسيون ديفيرونسيال زكريا بويشه حداها ويطلع له فيديو فيه ساعه فيه كلشي. دونك باش نحلو هاد ليكواسيون ديفيرونسيال خصنا نحلو ليكواسيون كاركتيرستيك ديالها. شنو هي ليكواسيون كاركتيرستيك؟ هي هادي هي ار او كاري موان 6 ار. شنو هو موان 6؟ هو الكوفيسيون اللي كون لنا بلس 8 صافي. كنديرو لها دلتا تنحلوها دلتا لقيناها بوزيتيف دونك هاد ليكواسيون ادميت دو سوليسيون غير هما 4 و 2. دونك لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال على حساب الكور كيكونوا هما الفا اكسبونسيال الحل الاول في اكس بلس بيتا اكسبونسيال الحل الثاني في اكس. دونك 4 2 هما اللي تحطوا هنا. الفورم جينيرال هي هادي. اذا كان دلتا ايكال 0 كتكون السوليسيون هي بس نذكركم بها. كاين هما لي كا اللي كاينين الحالات اللي كاينين في لي زيكواسيون ديفيرونسيال. كاين الحاله ديال المهم كتكون عندنا اون ايكواسيون ديفيرونسيال دي دوزيام دوغري. بعد هادي اول حاجه y سكوند بلس ا y بلس b ايكال 0. هادي كتكالكوليو هادي ليطاب الاولى اللي كديرو طاب 1 كتحلو ليكواسيون كاركتيرستيك ار او كاري بلس ا ار بلس b ايكال 0 ياك. ايطاب 2 اللي كتحلوها كديرو دلتا كتحسبو دلتا وكتستنتجو لي سوليسيون. دونك هادشي مازال ما ندير ايطاب 2 دلتا كتكالكوليو. الا كان دلتا بوزيتيف يكونوا دو سوليسيون غيال x1 و x2 ياك. لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال تيكونوا هما كيتكتبوا على شكل الفا اكسبونسيال x1 نسميهم r1 r2 r1 r2 r1 x بلس بيتا اكسبونسيال r2 x. إلا كانت دلتا إيكال 0 تيكونوا لي سوليسيون كتكون اون سوليسيون r0 فكيكونوا لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال هما لي فونكسيون اللي كيتكتبوا على شكل الفا x بلس بيتا اكسبونسيال r0 x. إلا كانت دلتا انفيريور 0
تيكونوا عندنا دو سوليسيون كومبلكس P plus I Q و P moins I Q conjugué ياك. دونك لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال تيكونوا هما اكسبونسيال P X فاكتور cos Q X plus I sinus Q X. صافي ديال خلاصة ديال ليكواسيون دو دوزيام دوغري مزيان. اوكي دابا غنمشيو نشوفو السوليسيون. دونك هنا بما اننا لقينا ديتا بوزيتيف كاين دو سوليسيون. دونك السوليسيون جينيرال ديال هادي كتسمى سوليسيون جينيرال. باش نلقاو السوليسيون بارتيكولير خصنا نلقاو الفا و بيتا سوز اون سيغتان كونديسيون ولا تحت واحد الشرط. مو سوليسيون جينيرال هي هادي الحل العام هو هذا. من بعد السؤال اللي موراه قالوا لنا دوني اف لا سوليسيون بارتيكولير الحل الخاص اللي كيحقق هاد لي دو كونديسيون. هاد لي دو كونديسيون هما اللي خلاونا نلقاو الفا و بيتا. كيفاش؟ شوفوا معايا. اف دو اكس هي هادي بما انها اون سوليسيون الا وهي غتكتب بهذا الشكل هذا لان لي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال يتكتبوا بهذا الشكل. دونك هذا الشرط الاول اللي عطاونا اف دو 0 ايكال 1. الا جيتو لهادي اوتو اكس ب 0 غتعطيكم الفا بلس بيتا ايكال 1 ياك. نمشيو للشرط الثاني خصكم اف بريم دو 0. دونك غتمشيو تكالكلو بعدا اف بريم دو اكس هي الاولى تعطيكم هادي اف بريم دو 0 ايكال 3 تعوضو هنا ب 0 تعطيكم 4 الفا بلس 2 بيتا ايكال 3. هادي وهادي غيعطيكم واحد السيستم اللي غيخليكم تلقاو الفا و بيتا وبالتالي تلقاو لا فونكسيون اف دو اكس لا سوليسيون بارتيكولير ديال ليكواسيون ديفيرونسيال او. كيسيون دو بي ديدوير اون بريميتيف دو اف. هنا خصكم شويه ديال التفكير. غيبان لكم انه الا بما ان اف سي اون سوليسيون الوغ غتفيريفي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي عوضنا فيها. انا هادشي غنانتيغريو كلشي اللي غنانتيغريو حنا بريميتيف كنقلبوا على بريميتيف دو اف. دونك هي هادي بريميتيف دو اف هو الرمز ديالها هو انتيغرال بلا لي بورن اف دي اكس دي اكس. ف ملي ندخلو انتيغرال غتبقى ليا 8 فوا الانتيغرال ديال هادي بريميتيف ديال هادي نقسمو على 8 في الجهه الاخرى. المهم عطينا هادشي هذا. ابخي هاد الانتيغرال ممكن نحسبوها. عطينا هي هادي البريميتيف ديال اف سكوند هي اف بريم و بريميتيف ديال اف بريم هي اف وبالتالي قدرنا نلقاو بريميتيف ديال اف اون فونكسيون دو اف بريم اي اف وغنكالكوليو هداك الشيء لاننا عندنا ليكسبرسيون ديال اف وبالتالي غنلقاو البريميتيف ديال اف. دوختكم لا ودابا لاغيتميتيك. نشوفو مع لاغيتميتيك دابا. عندنا اكس اونتي نون نول بروميي افيك 53 البي جي سي ديالهم هو واحد. البي جي سي ديال اكس و 53 هو واحد. نجبد بعدا الكوريكسيون ديال هادي هي هادي. انا غنديرو فيغما باينه. غنديرو فيغما لانه 52 53 باينه اكس بروميي افيك 53. دونك نخدمو بالتيغوم دو بتي فيغما غيعطينا هادي كلشي غيعرف لها هادي كلشي غيعرف يخرجها. كيسيون 1 ا فاسيل. بي اون ديدوير كو بور تو اونتي ناتوريل كا عندنا هادي. دونك يسوفي انك عندك هادي غترفعها على بويسونس كا وغتضرب في اكس
الطرفين، ولكن غتبقى لك واحد اكس هنايا. فهمتي؟ دونك غادي نشدو هاديك عندنا x puissance 52 هي 1 modulo 53 هي لا بريفير ما استنتجناها مزيان. دونك خصني ندير الا رفعت لا بيسونس ك في الطرفين غتعطيني هادي، الا ضربت في لي دو كوتي في اكس غتعطيني هادي. دونك هنا كاين اون فوت، كاينه اون فوت هنايا خصنا اكس، هنا راه اكس ايكال اكس موديلو 53 اكس اكس ماشي و 1. سمحوا لي بزاف، هادي سي اكس موديلو 53 خصها تكوريجي هادي. هنايا اكس مزيان. كيفاش غنكوريجيها دابا؟ ما عنديش وقت باش نكوريجيها. بريميتيف هي ما فهمتيش ديال اللي كيسول على لي زيكواسيون ديفيرونسيال واش يقدروا يتحطوا، كاينه في الاطار المرجعي دونك يقدروا يتحطوا. كان من المتوقع انهم يتحطوا العام اللي فات ولكن ما تحطوش. ولكن العام اللي فات راه كانت شي حاجه سميتها لي ستركتور الجبريك، ولكن هاد العام ما كايناش لي ستركتور الجبريك. اذا احتمال انه تحط لي زيكواسيون ديفيرونسيال تزاد اكثر من العام اللي فات. بريميتيف الا ترجع لديك بريميتيف هي ما فهمتهاش. هذه مونطري كانها اون بريميتيف. انت حنا شنو كنعرفوا ان اف ايت اون سوليسيون دو او صافي، وعارف انت اف اش كتسوى كاع لقيناها هاي. دونك بما ان اف كتحقق ليكواسيون ديفيرونسيال وبالتالي فهي تكتب يعني تحقق ليكواسيون ديفيرونسيال هي ايكغيك سكوند موان 6 ايكغيك بريم بلس 8 ايكغيك ايكال زيرو ياك. ايكغيك غنعوضوها باف، دونك غتعطينا اف سكوند دو اكس موان 6 اف بريم دو اكس بلس 8 اف دو اكس ايكال زيرو. من بعد هاد حنا بغينا بريميتيف ديال اف. غيبان لينا انه الا دخلنا يعني درنا لانتيغراسيون هنا ليكواسيون هادي عطينا انتيغرال اف، وعطينا في لوطر كوتي انتيغرال اف بريم انتيغرال اف سكوند اللي هما ساهلين. انتيغرال ديال اف بريم بريميتيف ديال اف بريم عرفنا هي اف، وبريميتيف ديال اف سكوند عارفينها هي اف بريم صافي. واللي كنقلبوا عليه هو بريميتيف دو اف هادي ما عندناش. فبالتالي هاد الشيء غيخلينا نلقاو انتيغرال اف، غنخدمو اللينياريتي ديال الانتيغرال نقدرو نفرقوه الخطانية ديال التكامل. بالتالي غنلقاو بريميتيف ديال اف اون فونكسيون ديال هاد التعبير هذا اللي هو ساهل. هاد كونستونت سي خصكم تزيدوها تو سامبلومون لاننا ماشي كنحسبو تكامل من ا ل بي، وانما كنقلبو على بريميتيف، كنقلبو على دالة اصلية خصنا نزيدو السي صافي. هادشي اللي كاين. انا اف بريم دو اكس غنرجعو هنا نكالكيلوها، اف دو اكس هي هادي النيس، ايوا صافي غير الكالكول هنايا. اوكي دونك قلت لكم هادي كوريجيو راه ماشي ان، هذا ماشي ان وانما اكس، هادي راها اكس، هادي راه اكس ماشي ان، غلط تما.
شرحنا كيفاش غتخرجوه. دوزو الكيسيون اللي موراها، سوا ليكواسيون E1 اللي هي x puissance 29 égale 2 modulo 53. هذه ايكواسيون عطاونا. ها مزيان. وشوفوا معايا مزيان واحد القضيه خصكم تردوا ليها البال، وهي ان اذا كان هاد الشيء فوقاش عندي هاد او بي، اذا كان اكس واحد لونتيي نون نول بروميي افيك 53 عاد كيخرج ليا هادشي هذا. صافي مزيان. دابا في كيسيون 2 كتلاحظوا انها منعزله على كيسيون 1. قالك عطاونا واحد ليكواسيون اللي هي اكس بيسونس 29 ايكال 2 موديلو 53 avec x مزيان. montre que 2 puissance 9 est une solution de E1. فوقاش غتكون 2 puissance 9 solution de E1؟ خصكم تفكروا بحال هكا، فوقاش غتكون إذا لقينا هاد solution de E1 إذا لقينا أن 2 puissance 9 le tout à la puissance 29 égale à 2 modulo 53. هادشي هو اللي خلينا نبين أنها c'est une solution. دونك يعني خصني مونطري هادي بلاتي نكتبها، راه باينه هنا بلاصه اكس نحطو 2 بيسونس 9، خصنا نبينو انها كتسوى 2 موديلو 53 باين. دونك هذيك 2 بيسونس 9 نمشيو بيسونس 29 نكالكوليوها، عطينا اكس بيسونس 261 مزيان 261. حنا خصنا نلاحظوا ان 2 راها واحد لونتي نون نول بروميي افيك 53. هاد الملاحظه خصكم تلاحظوها. اذا لاحظتوا انها بروميي افيك 53 بالتالي غتكون عندكم 2 بويسونس 52 هي واحد موديلو 53. صافي. دونك ها نتوما بالتالي شنو خصكم تلاحظوها من قبل. فوالا هانتم، وبالتالي خصكم تمشيو ديروا الديفيزيون اوكليديان ديال هاد الاس على 52 غتعطيكم الباقي واحد. عندنا هادي وعندنا حتى هادي، تفيريفي حتى هادي، هاي تفيريفي هادي. تقدروا تخدموا بهادي ديريكت، تقدروا تخدموا بهادي. دونك هنا فين نقرروا فين هي اللي نخدموا بها. دونك عندنا الديفيزيون اوكليديان حيت هنا كاينه 52 وهنا 52 لا ميم شوز. من بعد انا بعدا اش باغي نمونطري باش ما تدوخوش، خصني نمونطري ان هادي 2 بويسونس 9 لو تو بويسونس 29 هي 2 موديلو 53 هي هادي. دونك خصني نمونطري ان هادي هي 2 موديلو 53. شديت الاس ديالها درت الديفيزيون كليديان باغ 52. عندنا 2 بروميي افيك 53 وبالتالي دابخي 1 بي غنلقاو بلي هادي محققه. 1 بي كتقول لي بلي تيكالا هنايا اكس. دونك 2 بويسونس 9 غتكون تما. دونك 2 بويسونس 9 لو تو بويسونس 29 ايكال 2 بويسونس 9 نديرو 53. وبالتالي غنلقاو بلي 2 بويسونس 9 est une solution de l'équation E1. هنا كاين اغلاط هنايا. راه 2 حتى هنا راه اكس. باش نتاكد انا واحد الدقيقه نتاكد. هادي
ماشي هادي هي ديك ما تحتاجش اصلا يعني نتاكد. هنايا عاوتاني خصها تكون اكس بويسونس 29 ايكالا اكس موديل 53. فهمتيني المهم دونك بما ان فيريفيات هاد ليكواسيون ف فغنقولوا ان سيت اون سوليوشن ديال هاديك ليكواسيون. واش تبعتوا معايا هنا ولا دوختكم؟ مزيان. دابا كيسيون 3 سوا اكس اون سوليسيون دو او 1 يعني عندنا اكس بويسونس 29 ايكالا اكس موديلو 53. Mhm. 2 puissance 9. الوصل الاخر نعطيكم الخلاصه ديالها حيت ما طليتش عليه. دو دي ايكالا 1 دي ايكالا 2. المهم هذا باش ما ندوخكمش، هذا فيه بعض لي فوت خصني كوريجيهم. غنخربقكم دابا بقيت كنشرح لكم فيه، غنخربقكم. خليوني نشوفو مزيان نعاود نكتب اون ريداكسيون. بالنسبه لهاد 2009 نعطيه لكم من دابا. 2009 غتمشيو للبلاتفورم. انا غنطلقو دابا غراتويتمون غير هاد الفيديو ديال 2009 البلاتفورم غنحطو محطوط ديجا بالنسبه للناس اللي كانوا مشتركين في الارض. غنوريكم دابا، نحط لكم اللين في الشاط، وحتى اللي ما عرفش اللين يمكن له يمشي للبلاتفورم وغادي يلقاه. ماشي غنبينو لكم دابا. نمشي للبلاتفورم. المهم هذا راه ديال 2009. غتمشيو اسيدي ويندوز كابتشا هنا. هادي هي لا بلاتفورم. اجي تفهم اول لين ديالها، اجي تفهم اكاديمي دوت تيتشبول دوت كوم. غتمشيو للاستعداد الوطني ميسيون سمارت هذا. تنزلو هنا تلقاو في داكشي مقسم على حساب كل سيكسيون بوحدها. غتمشيو للكومبلكس غتلقاو الكوريجي ديال ليكزامان ناسيونال 2009. ها هو في دو فيديو مشروح مزيان بالديتاي. هو دابا ماشي غراتوي ما كيبانش، هو انما غندير له واحد اللعيبه دابا غيولي يخدم لكم حتى بالنسبه للناس اللي ما مشتركينش. غير هاد دو فيديو، من الاخرين ما يكونش عندكم لاكسي ليهم. هادشي اللي كاين. غنحبس اللايف هنا لاني قربت بجوج سوايع، و ليكزارسيس اللي بقى نكملو لكم غدا ان شاء الله. صافي المهم غنحبس اللايف. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.